Bon، السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد، ان شاء الله تكونوا لاباس. بعد ما حط ديدين كلاش اغنية ليفربول، كاين ناس قالت باللي راه على تراب كينغ، كاين ناس قالت ما راهش عليه. انا واحد من الناس اللي ما كنتش حاسبه باللي راه على تراب كينغ، parce que كنت حاسبهم مازالوا صحاب، كنت حاسب هذوك les pics كانوا على برانس بولو. اما الان كي خرج تراب كينغ اغنية ديكتاتور، confirma باللي ديدين كلاش كان عليه في اغنية ليفربول. نروحوا نديروا تحليل خفيف لاغنية تراب كينغ ونعاودوا نقولوا لكم خاوتي ونعطيكم رايي في الشيء اللي راه صاري بين تراب كينغ وديدين كلاش. باش تقيس الحمى حبست دراري، راني حاب نتوب. صاحبي تشبه للقرمة تاعي برك، خاصينك les couilles. هنا في البداية تاع الاغنية تراب كينغ قال ديدين كلاش، قال له زعما علاه تيستي، وقال له بلي انت دراري وانا حبست الدراري، وزاد قال له بلي انت تشبه هذاك الشيء بصح خاصينك les couilles. راهي باينة normalement خاوتي. باه ما نطولوش الفيديو خاوتي، الاغنية كانت موجهة direct لديدين كلاش، وكاين معاني راهم مفهومين في الاغنية، c'est pas la peine نشرحهم، غادي نشرح لكم غير الصوالح اللي يليق نشرحهم. وزن ثقيل وانت الريشة، ما يشقاش قاع طيح agressif، القبة نجوزوك تحريشة، منيك بيك ونضحكو كيف كيف. وزن ثقيل وانت الريشة، كيما نقولوا زعما انا القوي وانت الضعيف، زعما انا اللي عندي الوزن الكبير في الراب وانت عندك وزن الريشة. وقالها بلي نحرش بك في وجهك ونضحكو كيف كيف، زعما قادر نحرش بيك بلا ما تفيق لي، راكم فاهمين. صمت عيسى بالمكشوف يسبر من القبات الملهوف، انا درت الباس بالراب وانت بال commercial والكفوف. Bon، انا قال له بلي انت تقلد عيسى، وقال له بلي انت l'inspiration تاعك باه تكتب بالغنى تجيك من القبة، وقال له بلي انا باه درت ال buzz درتها بالراب، بصح انت ال buzz درتها بالغنى ال commercial، كيما اغنية خطيني هي اغنية commerciale كما على بالكم، خطيني روزا الى اخره، هذا غنى تجاري commercial. وقال له درت ال buzz ثاني بالكفوف، هنا جبد له الحكاية تاع رياض بوروباز، وكاين اللي ما على بالهمش بلي رياض بوروباز كان باين قبل ديدين كلاش، après صرات هذيك الحكاية بيناتهم، après ديدين كلاش خرج خطيني وطرطق. المهم خوتي، انا راني حيادي، ماني مع تراب كينغ، ماني مع ديدين كلاش، وكاين واحد ال message باغي نوصلها لكم في نهاية الفيديو. المهم بقى معنا في الفيديو حتى النهاية. هيجمان بلي كالمو اصح عليك دري كالمو، عيشة لافي بدراهمو نكر اصلو خانم زارنو. هنا تراب كينغ قال له même زعما بلي كالمو نكون هايج فوق ال beat، قال له زعما même لي كالمو ما يكالمونيش، وقال له بلي انا قاصح عليك في الراب، عايشه la vie بدراهمو. هنا جبد له ال titre تاعها عايشه la vie، c'est-à-dire انت هو الكافي اللي كنت جبد فيه في الاغنية، parce que ديدين كلاش يقول عايشه la vie دايرة كافي، c'est-à-dire انت كافي. في خط احمر barrière غلطان نكلك ta carrière، قبل ما تسيي طيح لي تاع حرمه روح جيبها. هنا تراب كينغ قال له بلي صحابي خط احمر بالك زعما تخرب فيهم. وهنا normalement رد على ديدين كلاش كي قال في اغنية ليفربول، قال له بلي راك داير complot عليا، وقال له بلي بغلطه قادر تروح لك كاع la carrière معايا. في زوج ربحنا انت تنقيت وانا لحقت وين كنت طامع. في زوج ربحنا انت تنقيت وانا لحقت وين كنت طامع، معناها انا من بكري نقي عليك وانت الراب هو اللي نقاك. قال لها انا كي دخلت للراب وصلت وين كنت باغي في الراب، وصلت للشهرة. قال لها بصح انت تنقيت، c'est-à-dire هذاك هو الهدف تاعك من الراب انك تتنقى، معناتها باختصار زعما انا نقي عليك من بكري قبل ما ندخل للراب. تجمع لك لاشاك متكيتو مع سروالك كان طالع، تتني les abonnés في اليوتيوب تتك الحماية في الشارع. هنا تراب كينغ قال له كاع اللي كلاشوك انا تكيتهم، c'est-à-dire كاع اللي كلاشوك انا ديفونديت عليك في الراب ولا برا، ومعايا كان طالع اعلامك. وقال له باللي زعما الخدمة اللي كانت بيناتنا كما يقول ديدين كلاش business، قال له انت عطيتني les abonnés في اليوتيوب وبينتني وانا عطيتك الحماية في الشارع. شبك مسكين جا في الشبكة بحري هايج صيف وشتا، يدخل كان ضرب سكتة دبل سراول زير السبته. غير تشبك جا في الشبكة زعما غير خرب فيا ولا بيكاني دا حقه، وقال له زعما ماشي ساهل باه تدخل فيه لعبي انا. تراب كينغ الديكتاتوري يمنيك وبكلاش اسطوري، قحبه تبان لي غير في ال story، في الرواق جوز بكور. هنا تراب كينغ قال ديدين كلاش، قال له بلي انت ما تقابلش في الواقع، قال له غير في les stories اللي تهدر، قال له زعما انت في الواقع ما كان والو، تهدر غير في المواقع. كعرفت حكايتو مفروش بلا لي زاتو، طحان الرجله خانتو، خرب فيا وصلت ساعتو. هنا قال بلي ديدين كلاش ولا يكرهه من اللي عرف الحكاية تاعه، زعما كيعرف الفرايش تاعه، قال لك كيفات فيه خرب فيا وصلت ساعته، c'est-à-dire غادي نفيني له ال carrière تاعه. راح تتربى carrière complète نيكها بحبه، حراش قصبه ولا القبة، jamais شفتك صاحبي انت كعبه. هنا تراب كينغ قال له مور هذا ال clash غادي نربيك، قال له هذا ال clash هو اللي غادي نكمل لك به ال carrière تاعك، كي قال carrière complète نفينيها بحبه، قال له بلي انا jamais شفتك برا زعما في الحراش ولا في القبة، قال له زعما نشوفك غير في المواقع. غير في les papiers انا في العاصمة pilier، ما يشرفناش يمثلنا rappeur عنده parolier. هنا قال له بلي انت algérois غير في les papiers، c'est-à-dire غير في الكواغط algérois، وقال له بلي انا واحد من اعمدة العاصمة. وهنا قال له ما يشرفناش يمثلنا rappeur عنده parolier، c'est-à-dire على كيما على بالكم ال rappeur normalement هو يكتب الكلام تاعه وحده، قال له احنا ما يشرفناش يمثلنا rappeur يكون عنده الشخص يكتب له الغناء، ما يكتبش الغناء تاعه وحده. والخلع بالقناطر ما فيكم حتى قرم رجله، يكفي صطادك طلعت علامي انت طلعت بالسقله. هنا قال له في صطادك طلعت علامي وانت طلعت بالسقله. C'est-à-dire بنت بيك وطلعت اعلامي، اما انت درت ال buzz بالكف. وهنا ثاني عاود جبد له الحكاية تاع رياض بوروباس. المهم وفي اخر الاغنية قال له باللي انت ال inspiration تاعك تجي من عندي، وقال له باللي كي درت مازالني انت عاندتني ودرت اغنية المقيود، c'est-à-dire انا درت شعبي ودرتها بال style تاع الراب، انت ثاني عاندتني درت شعبي بال style تاع الراب. قال له زعما ما كاش كيفاش باش تولي Trap King. المهم خاوتي انا باغي نعطيكم رايي في الشيء اللي صرا بين Trap King وديدين كلاش. الحاجة الاولى انا مانيش معاهم في زوج، ماني مع Trap King ماني مع ديدين كلاش، parce que راني حيادي، mais انا ما على باليش المشكل اللي صرا بيناتهم في les coulisses. انا باغي نهضر على حساب شا شفت قدام ال public كيما بان لكاع ال public. انا بان لي بلي Trap King هو الغلط parce que ديدين كلاش بيكاه، mais كي بيكاه جبد عليه غير pique واحدة، قال بزازل الكلبة، قال بزازل الكلبة داير complot عليا. Normalement يطلق اغنية ego trip كيما ديدين كلاش ويبيكيه فيها. وزيد الحاجة الزوجة، انا على حساب رايي بما انه زعما ديدين كلاش فيه كاع هادو العيوب، على نهار الاول رحت درت معاه feat. والناس اللي باغيين يقولوا لي بلي Trap King ما بانش بديدين كلاش ودار القاعدة الجماهيرية تاعه وحده، نقول لكم بلي راكم غالطين، parce que اللي يعطيك الدفعة الاولى باه تبان هذاك هو اللي يبينك. C'est vrai انت تزيد تخدم تبان، بس mais كان ما يعطيكش واحد rappeur الدفعة الاولى باش تبان ما غاديش تبان، parce que كاين بزاف des rappeurs قاصحين ما راهمش باينين، فاهمين؟ ماشي سهلة زعما باش دير الشغل. المهم Trap King répondا على هذه، قال لها انا عطيتك الحماية برا، قلت لكم انا ما على باليش الصوالح اللي بيناتهم في les coulisses. و Trap King كاين اللي غادي يقولوا لي بلي بان بال freestyle كي كلاش الزادكا، هذاك ال freestyle كي كلاش الزادكا. الحاجة الاولى normalement défendait على ديدين كلاش، وديدين كلاش هو اللي بارطاجاه في story. خاوتي انا مديت رايي، ماني مع Trap King ماني مع ديدين كلاش، يدبروا ريسانهم. وتحية ل Trap King، تحية لديدين كلاش. حنا نتمنوا ان هذا ال beef يكون مخدوم ويعاودوا له Trap King وديدين كلاش كيما كانوا، يعاودوا يتسامحوا. وقلتها شحال من خطره في les vidéos تاعي، انا نتمنى يكون l'union في ال rap DZ. وكان معكم Prof Rap، تهلاو لي بزاف في رواحكم. اذا عجبك الفيديو ما تنساش j'aime، abonner، activer la cloche باش يوصلك كل جديد، وفعل الجرس باش يوصلك كل جديد على الراب. كان معكم Prof Rap، peace and love. تهلاو لي بزاف في رواحكم خاوتي، peace. Epilepsy.